السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مهندس وليد السداوي. إن شاء الله هدية اليوم فيوتشر واي كورسز. أنا عندي 3 كورسات. طبعا كل شكر لفريق عمل فيوتشر واي. أول كورس عندي اتش كورس عبارة عن 9 مذكرات معمولين بشيء مرتب جدا. الفاير فايتنج عندي 6 مذكرات. بالنسبة للبلامينج عندي 5 مذكرات. اي استفسار موجود طبعا كل اللي هتعمله عندي كومنت، مثلا هتكتب الباب الثالث الصفحة رقم كذا اللي انت الاستفسار بتاعك، وان شاء الله برد على الناس. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.